الله الرحمن الرحيم. Welcome my dear student in our new program Knowledge Bank. أهلا بيكم أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي في حلقة جديدة من برنامجكم بنك المعرفة. النهاردة إن شاء الله عندنا حلقة هنعمل فيها quiz for carbohydrate and lipids. عايزين نشوف مع بعضينا إزاي الامتحان بيكون. هو الامتحان بتاعنا بيكون عبارة عن 17 question, 10 question multiple choice و 7 question بيكون فيهم write a comment أو give reason أو explain. اوكي، فالنهارده ان شاء الله احنا عملنا الحلقات السابقة عملنا فيها revision for carbohydrate و revision for lipid. Today we have a quiz for carbohydrates. Today we have a quiz for carbohydrates and lipids. Let's start with first question. Choose the correct answer. طبعا احنا عندنا 10 choice. The monosaccharides contains from. هنشوف مع بعضينا first من 3 ل 6 oxygen atom, من 3 ل 6 hydrogen atoms, 6 ل 12 carbon atoms, من 6 ل 12 nitrogen atoms. عايزين نبص تاني كده مع بعضينا. انا عايزه المونوساكرايدز. المونوساكرايدز related to carbohydrates. طيب الكربوهيدرات ليها chemical formula اللي هي CH2O. اوكي، فهنا بيكون ال number of carbon equal the number of hydrogen. The number of carbon here equal number of carbon equal the number of oxygen. هنا مش مديني، هنا مديني مفروض المونوساكرايدز عنده من 3 ل 6 كربون. طب احنا لو بصينا هنا هنلاقي من 6 ل 12 كربون، فبالتالي التشويس ده مش هينفع معايا. طيب the number of carbon here equal the number of oxygen. فهنا التشويس السليم هيكون من 3 ل 6 oxygen because the number of oxygen equals the number of carbon atoms. مين اللي هيبقى ضعف يا ولادي؟ the number of hydrogen، لأن الفورمولا بتاعتي CH2O. اوكي، فبالتالي number of oxygen equals the number of carbon، أما number of hydrogen here بيكون double. Second question. Which of the following lipids is by hydrolysing? hydrolysing here يعني ايه يا ولادي كلمة hydrolysing؟ كلمة hydrolysing معناها ان انا بعمل break down. يعني بيكون عندي polymer. البوليمر ده big molecules consists of a group of macromolecules. فبالتالي بيعمل له ايه بقى؟ بعمل له break down. فبعمل ايه؟ adding water. فمجرد ما بحط المية بيحصل break down للبوند between the molecules. ففي الحالة دي بيبدأ يطلع اللي هي المونيمرز بتاعتي. طب بالنسبة للليبيدز اللي موجودة في السؤال اللي عندي، يا ترى الليبيدز دي احنا قسمناها قبل كده لو نفتكر. عندي simple lipids، عندي كومبلكس ليبيد، عندي ديريفاتيف ليبيدز. السمبل ليبيد زي ايه؟ زي الاويل، زي الفات، زي الواكس. طب الكومبلكس ليبيد قال لي زي الفوسفوليبيد. الاثنين دول يا ولادي السمبل والكومبلكس لما بيحصل لهم بريك داون باي هيدروليسينج producing derivative lipids. يا ترى ايه امثله الديريفاتيف ليبيدز؟ عندي الكوليسترول وعندي الستيرويد. الكوليسترول كماده تعتبر derivative comes from hydrolysing of a simple or complex lipid. وكمان الستيرويدز برضو دي تعتبر derivative lipids. تعالوا نبص كده على السؤال تاني عشان نشوف الاختيارات. بيقول لي هنا الليبيدز اللي comes by hydrolysing. طب جايب لي ايه في التشويس بتاعتي؟ جايب لي فوسفوليبيدز، جايب لي واكس. الفوسفوليبيد من ضمن الكومبلكس ليبيد، جايب لي الواكس من ضمن السمبل ليبيدز، جايب لي الكوليسترول والكوليسترول يعتبر ديريفاتيف ليبيدز، وجايب لي الايه؟ الاويلز يعتبر سمبل ليبيد. يبقى السيوتبل انسر هنا هتكون ايه؟ الكوليسترول، لان هو comes from derivative lipids. تمام؟ Third question here. The animal cell obtain the energy required for performing its vital function. الانيمال cell obtain the energy
بتحصل على الانرجي for performing عشان تكون او عشان تعمل vital functions اللي هي الوظائف الحيوية يا ولادي from the oxidation of ايه يا ترى؟ دلوقتي انا علشان اطلع انرجي، انا عايزاكم تبصوا كده معايا، عشان اطلع انرجي انا محتاج، اوكي، انا علشان اطلع انرجي يا ولادي مفروض ان انا باخد بوليمر ولا مونيمرز. تعالوا نفتكرها كده مع بعضينا. الاكل اللي احنا بناكله بيكون في صورة بوليمرز. البوليمرز دي ممكن يكون ايه؟ ممكن يكون كربوهيدرات، ممكن يكون ليبيدز، ممكن يكون بروتين، تمام؟ اي واحدة من دول تعتبر بوليمرز. خلاص؟ انا جسمي ما يقدرش يستفاد منها الا لازم تتكسر الى مونيمرز. المونيمرز ديت بتبدأ تتحرك للبلد، البلد بتاعي carry this molecules اللي هي بتبقى monomers and transform it to all body cell. يبقى دلوقتي البوليمر مش مسموح لها ابدا ان هي تخش البادي سيل. عشان تخش البادي سيل لابد ان هي تكون مونيمر very small molecule transferred by the blood. طب جميل، يبقى المونيمرز بتاعتي دي لازم تخش السيل. طب عشان تخش السيل بيحصل جوه السيل عمليه اسمها ايه؟ عمليه اسمها اوكسيديشن. طب مين اللي بيعمل العمليه دي؟ بيعمل العمليه دي الاكسجين اللي احنا بنتنفسه. طب مين الاورجانيل اللي انسايد ذا سيل؟ الاورجانيل ده هو الميتوكوندريا. كل سيل في جسم البلانت، في جسم الانيمالز او الهيومن طبعا، دي بتحتوي على اورجانيلز هنتكلم عنه في اليونت الجايه اسمه ميتوكوندريا. الميتوكوندريا دي يا اولادي هي اللي بيحصل جواها عمليه الاكسيديشن، اللي بيحصل بيرنينج للبوند بتاعه الفود بتاعتي اللي هو لازم يكون مونيمرز اند ريليزنج انرجي. يبقى هنا لازم نبقى عارفين اللي عنده القدره انه لو يخش جوه السيل هو اللي لازم يكون المونيمرز، عمر ما البوليمر هيخش جوه السيل. تمام؟ يبقى عمليه الاكسيديشن هتحصل انسايد ذا سيل ان ذا ميتوكوندريا. هنا السورس في الحاله دي اللي producing energy هيكون مين؟ هيكون لابد ان يكون monomers such as monosaccharides مثلا. طب تعالوا نشوف مع بعضينا التشويس اللي هي جايه في السؤال. الستارش، نفكر كده مع بعض بصوت عالي، هل يا ترى الستارش دي بوليمر ولا مونيمر؟ طبعا الستارش بوليمر في البلانت. طب الجلايكوجين ده كربوهيدرات stored in liver and muscle in animal and human. طب what about the glucose؟ الجلوكوز يا ولادي هو افضل مونيمر عندي للكربوهيدرات، ده مونوساكرايدز وده اللي بيبروديوسينج هاي انرجي. المالتوز ده داي ساكرايدز بيكون من 2 مولكيول من الجلوكوز. يبقى the best choice here will be glucose. يبقى الجلوكوز هو اللي هيحصل له oxidation inside the cell and releasing energy. احنا كده بنتناقش في سؤال عشان ضروري نفهم كويس قوي احنا بنختار الاختيار ده ليه. تمام؟ next question. Papers are made of plant fibers that consists of monomers called. تعالوا برضو نتكلم في النقطة دي عشان النقطة دي مش موجودة بصورة واضحة في الكتاب، هي مفروض ان احنا بنفهمها. حضراتكم عارفين الورق بصورة عامة، الورق ده بيجي منين؟ الورق ده بيجي من البلانت. طيب البلانت بتاعتنا دي او التيشو، البيبر او التيشو comes from a plant. طيب لما نيجي نتكلم على البلانت فايبرز دي زي ايه اللي بنستخدمها في عمل البيبر او التيشو؟ قال لي المادة اللي بنفضل استخدامها في موضوع التيشو او البيبر دي مادة بنسميها يا ولادي السليلوز. مادة السليلوز احنا خدناها فين؟ في درس الكربوهيدرات. من انهي نوع بقى من الكربوهيدرات؟ من البولي ساكرايدز. ساكرايدز. انا عايزاكم تركزوا معايا في الحتة دي قوي. البولي ساكرايدز زي ايه؟ خدنا منها الستارش، خدنا منها الجلايكوجين، خدنا منها السليلوز. الثلاثة دول يعتبروا بولي ساكرايدز، عندهم اكتر من مولكيول. طب يا ترى البيلدينج يونت بتاعتهم عبارة عن ايه؟ كلهم يا ولادي البيلدينج يونت بتاعتهم هي الجلوكوز. يبقى اليونت اللي بتبني السليلوز اللي موجود في السيل وول بتاع البلانت، اللي بتبني الستارش اللي stored in the plant، اللي بتبني الجلايكوجين اللي stored in the liver and muscle in animal and human، كل دول البيلدينج يونت بتاعتهم هي الجلوكوز. A group of glucose هتعملي سليلوز، A group of glucose هتعمل لي starch،
a group of glucose هتعمل لي جلايكوجين. يبقى مين المونيمرز بتاعتهم او البيلدينج يونت بتاعتهم؟ هتكون الجلوكوز. كده اتفقنا؟ يبقى اي ماده بوليساكرايدز يبقى البيلدينج يونت بتاعتها بتكون ايه؟ الجلوكوز. تمام كده؟ طب تعالوا نشوف مع بعضنا السؤال تاني ونفكر تاني. البيبرز معموله made of plant fibers that consists of monomers. يا ترى ايه المونيمرز بتاع السليلوز؟ لان السليلوز هو اللي هيعمل الورق او التيشو. هل يا ترى الستارش؟ لا، ده مش ممكن يكون بوليمرز، ده مش ممكن يكون مونيمرز. احنا كده عارفين الستارش بوليمرز. يا ترى هيكون الجلوكوز؟ طبعا هيكون الجلوكوز اكيد. طيب تعالوا نشوف اختيار الجلايكوجين، طبعا ده بوليمرز. ينفع السكروز؟ اكيد السكروز ما ينفعش لانه داي ساكرايدز بيتكون من جلوكوز ومن فركتوز. يبقى داخل جواه جلوكوز لكن بيكون من حاجتين، جلوكوز وفركتوز. يبقى the best choice here will be a glucose لان الجلوكوز هو المونيمر بتاع السيلولوز، والسيلولوز هو اللي بيخش في البلانت فايبرز اللي made paper and tissue. Question number 5. Lipids presents either solid or liquid at the room temperature and this is due to. يا ترى الليبيدز اللي هي الدهون بصورة عامة، الليبيدات احنا ترجمتها الليبيدات، يا ترى الليبيدات دي اللي موجودة ممكن نلاقيها في صورة سوليد زي الفات او بنلاقيها في صورة ليكويد زي الاويل. يا ترى ايه السبب في النقطة دي؟ تعالوا برضو نتناقش في السؤال ده قبل ما نفكر في الاختيارات بتاعتنا. لما نيجي نفتكر كلامنا على الليبيدز، الليبيد دي بوليمرز فيها كربون وفيها هيدروجين وفيها اكسجين، ماكرو مولكيولز. طيب الليبيدز دي يا اولادي بوليمرز، جميل. يعني يا مس الفات دي بوليمر؟ ايوه. الاويل ده بوليمر؟ ايوه. طيب يا اولادي البوليمر ده لابد انه بيكون من مونيمرز. طيب ايه هي المونيمرز بتاعه الليبيدز؟ المونيمر بتاعه الليبيدز الفاتي اسيد والجليسرول. يبقى اهم جزء عندي مين؟ الفاتي اسيد. طب ايه حكايه الفاتي اسيد بقى؟ الفاتي اسيد يا اولادي هي عباره عن الكربون كونكتد مع الهيدروجين، تشين من الكربون والهيدروجين مع بعضين. لو حصل ان الكربون كونكتد وذ انذر كربون بدبل او بتريبل بوند، ففي الحاله دي بنعمل unsaturated fatty acid. الunsaturated fatty acid بيكون عندها دبل covalent bond between كربون او تريبل. هنا الاماونت اوف هيدروجين بتكون مينيمم، اقل كميه هيدروجين. فالمركب اللي قدامي ده بيكون in liquid state. يبقى ليه الاويل unsaturated؟ unsaturated ليه يعتبر unsaturated fat؟ لانه عنده دبل او تريبل covalent bond between the carbon. الاماونت اوف هيدروجين هنا بتكون مينيمم، اقل كميه هيدروجين، عشان كده الاويل unsaturated. طيب وليكويد طبعا. طب بالنسبه للفات، قال لي الفات سوليد. طب ليه هي سوليد؟ قال لي عشان هي ساتيوريتد. كلمه ساتيوريتد يعني مشبعه. مشبعه بايه بقى؟ لاحظنا ان البوند اللي ما بين الكربون سنجل بوند، البوند اللي ما بين الكربون وبعضها بتكون سنجل بوند. طيب هنا كميه الهيدروجين بتكون ماكسيمم، اعلى نسبه هيدروجين. الهيدروجين ده لما بيكون موجود فبيكون هنا الفات دي بتكون saturated with hydrogen، فعشان كده ده بيعمل السوليد ستيتس. يبقى كلمه الهيدروجين او الانكريزنج اوف هيدروجين ده الريزون بتاع السوليديفاي بتاع الفات، ده سبب السوليديفاي بتاع الايه؟ الفات. يبقى انا عندي دلوقتي نوعين من الفاتي اسيدز. يبقى الانساتوريتد زي الاويل ففي الحاله دي بيكون ليكويد، الساتوريتد زي الفات في الحاله دي بيكون ايه يا اولادي؟ بيكون سوليد. تعالوا بقى نقرا التشويس ونشوف مع بعضينا the best answer for this question. نبص تاني للسؤال، يا ترى الليبيد ليه سوليد او ليكويد؟ تمام، at the room temperature. ده بيرجع بسبب ايه؟ تعالوا نشوف اول تشويس. the type of alcohol they contain. احنا عارفين الالكحول ده في الجليسرول. لا طبعا مش ده الاختيار. هل يا ترى التايب اوف فاتي اسيد that forming them؟ اكيد انا قلت لكم سبب السوليد ستيت والليكويد ستيت بيرجع للفاتي اسيد، يا اما سوليد يا اما بتكون ساتوريتد يا اما بتكون unsaturated. يبقى the best answer here will be
the type of fatty acid that form them. في اختيار تاني بيقول the number of carbon. لا طبعا number of carbon ملوش علاقة. هل يا ترى number of phosphate group؟ لا طبعا أنا ما عنديش أصلا في الجزء ده phosphate groups. اوكي تعالوا نشوف مع بعضينا the next question. To limit the increase of the weights, it advice to reducing eating. تعالوا برضو نتكلم في النقطة دي مع بعضينا. أنا دلوقتي عايزة أعمل losing للويت بتاعي، عايزة أفقد وزن. طب يا ترى أنا عشان أفقد وزن، أنا عايزين بس نتكلم في النقطة دي بوضوح. مين الخزانين اللي في جسمنا؟ أول خزان في جسمي هو خزان الكربوهيدرات. عايزين نفتكر ده مع بعضينا. فين بيحصل ان الكربوهيدرات stored in your body؟ الكربوهيدرات يا ولادي بتتخزن بالنسبه للانيمال والهيومن في الليفر والمصل. بتتخزن فين؟ في الليفر والمصل في صوره جلايكوجين. طب بالنسبه للبلانت بتتخزن في صوره ستارش. طب تعالوا نتكلم على الانيمال والهيومن. يبقى انا عندي الخزان بتاع الكربوهيدرات في الليفر والمصل. طيب ايه الخزان بتاع الفات فين في جسمنا بقى؟ under the skin. تمام كده؟ ممكن under the skin في الابدومين بتاعتي. اوكي يبقى انا دلوقتي خزان الكربوهيدرات ده موجود في الليفر والمصل في صوره جلايكوجين، اما خزان الفات بيكون under the skin. طب تعالوا كده نفكر مين فيهم تديني هاي انرجي؟ قال لي اللي بتديني هاي انرجي هي الليبيد. burning للليبيد producing the amount of energy more than carbohydrates. تمام كده؟ طيب لكن مين بيديني كويكست انرجي؟ الكربوهيدرات. الكربوهيدرات بتديني كويكست انرجي مور ذان بالنسبه للسرعه طبعا اكتر من الليبيد او اسرع من الليبيد. يبقى تاني مين كويكست سورس اوف انرجي؟ كربوهيدرات. مين هاي انرجي؟ ليبيد. طيب انا عايزه افقد وزن يعني انا دلوقتي عايزه اقلل نسبه الفات اللي في جسمي. اعمل ايه؟ لابد ان انا اقلل اكل الكربوهيدرات. ليه بقى يا ولادي؟ الجسم بيفضل السهل بالنسبه له ايه؟ الكربوهيدرات. خزان بسيط وسريع هياخد منه ويطلع الانرجي. صعب جدا ان الجسم يروح للليبيد الا لما تكون الكربوهيدرات مش موجوده او الخزان ده مش شغال. فلابد ان انا عشان اجبر جسمي ان هو يروح للاندر ذا سكين اللي هو الخزان بتاع الليبيد، انا اقلله الكربوهيدرات. فانا بجبره يعمل اوكسيديشن في الوقت ده لمين؟ للليبيد. مع العلم ان الليبيد لما بيحصل لها اوكسيديشن بتطلع هاي انرجي، بس للاسف الجسم بتاعنا بيحب السهل. ايه السهل بالنسبه له؟ الكربوهيدرات. تمام كده؟ انا عايزه افقد وزن، عايزه اقلل الفات اللي اندر ذا سكين، بس انا علشان افهم جسمي بيستسهل، فالسهوله بالنسبه له انه ياخد من الخزان القريب اللي هو الكربوهيدرات. يبقى انا دلوقتي لما اقول لك واسالك انا لو عايزه اعمل لوزنج للويت بتاعي، يبقى ايه افضل حاجه بالنسبه لي؟ ان انا اعمل ديكريز للكربوهيدرات اللي انتر يور بادي. فبالتالي انا بجبر جسمي انه يروح للستورد اندر ذا سكين بالنسبه للفات ويعمل لها عمليه الايه؟ الاكسيديشن. تعالوا بقى نقرا التشويس كده تاني ونقرا الكويستشن تاني بعد ما شرحناه. يبقى to limit the increasing of the weight it advised to reducing eating ايه؟ جايب لي الكربوهيدرات، جايب لي الفيتامين، جايب لي المينرالز، جايب لي البروتين. طبعا the best answer here will be carbohydrates. تمام كده؟ Next question. From the lipids that maintaining the amount of water which present in the plant cell. تعالوا برضو نتكلم في النقطة دي بالنسبة للليبيدز. احنا خدنا مع بعضينا ان الليبيد تعتبر انسيليتور يا ولادي، سطح او مادة عازلة. لو بصينا لان انا عندي نباتين، نبات submerged in water ونبات تاني موجود في الديزرت. عايزين نشوف كده مع بعضينا الليف بتاعت النبات اللي هو submerged in water او موجود في الووتر aquatic plant مثلا. هل يا ترى الليفز بتاعته هتكون covered with wax بطبقة من الشمع، ولا النباتات اللي موجودة في الديزرت اللي ما فيهاش ووتر او الووتر هناك بتكون decreased هتكون covered with ايه؟ with wax. الواكس ده من ضمن زي ما احنا خدنا simple lipids. لاحظنا ان الديزرت بلانت الليفز بتاعتها او الستيم covered with a waxy layer. waxy layer هنا ايه فايدته او ايه الفانكشن بتاعته؟
قال لي prevent evaporation of water. الميه في الديزرت قليله جدا، فالبلانت لما بيكون عنده water فبيحاول يعمل keeping the water inside the cell of the plant. فبالتالي لو بصينا للكاكتوس مثلا نبات الصبار ومسكنا الليفز بتاعته هنلاحظ ان الثيكنس بتاعها ثك. ليه يا ولادي؟ علشان دي لاير من الواكس to preventing evaporation of water، لان temperature in the desert high temperature. فانا عشان امنع ال evaporation of water ربنا سبحانه وتعالى حمى النباتات دي ازاي؟ بحاجه بسيطه جدا، ان عمل covering للبارت اللي هي exposing to the sun rays by the wax. لكن ما لاقيش ده في الاكواتيك بلانت لان هي already submerged in water، فلو فقدت ميه فهي already بتعمل لها replacing. تعالوا بقى نبص للاختيارات بتاعتنا ونشوف the best answer. يبقى بيقول لي هنا from the lipids that maintain the amount of water، يعني بتساعد ان هي تحافظ على نسبة المية which present in the plant cell، هتكون في الحالة دي يا ولادي الويكس. Which of this correct sequence for the path of energy in the plant cell؟ دلوقتي انا بتكلم على plant cell يا ولادي، انا عايزه سيكونس كويس مظبوط. هل الجلايكوجين، انا لو بدات بالجلايكوجين، اولا الجلايكوجين في البلانت يبقى انا ما ابصش الاختيار ده لان الجلايكوجين اصلا مش في البلانت. طب تعالى نبص للاختيار الثاني، الانرجي هتروح للجلوكوز، تتحول لجلوكوز، بعد كده تديني اي تي بي، بعد كده تديني ايه؟ انرجي. طب نأجل ده شويه، طب نبص للثالث، جلوكوز هيديني ستارش، الستارش يديني اي تي بي. هل ينفع الستارش يتحول اي تي بي؟ عمر ما الستارش هيخش جوه السيل ويديني اي تي بي، فالاختيار رقم سي ده ايه؟ غلط تماما. طب تعالوا نبص للاختيار رقم دي، جلوكوز هيديني انرجي، بعد كده الانرجي هتتخزن في الاي تي بي، بعد كده الاي تي بي هتطلع انرجي. طبعا ده ذا بيست تشويس. ليه بقى يا ولادي؟ الجلوكوز هو الاول لما بيحصل له اوكسيديشن هيطلع انرجي، فالانرجي ديت هتتخزن في كومباوند اسمه اي تي بي، ادينوسين ترايفوسفات، ده الانرجي هاوس او الستورنج هاوس اوف انرجي، ده اللي بعد كده بروديوسينج انرجي. The organic molecules that containing two fatty acids، ده الاثنين فيه فاتي اسيد يا ولادي، ده معروف طبعا الفوسفوليبيدز ده، انما الفات عنده 3 فاتي اسيد، الاويل عنده 3 فاتي اسيد. The direct storehouse، انا لسه قايله الحته دي، فين المكان اللي بتتخزن فيه الانرجي؟ مين المولكيول اللي بتخزن فيه الانرجي؟ المولكيول اللي بتخزن فيه الانرجي هو الادينوسين ترايفوسفات اللي الابريفيجن بتاعه ATP. دول 10 question choice. تعالوا نشوف بقى question تاني، هنكتب comment. mentions the similarities and the difference between glycogen. الجلايكوجين يا ولادي ده بوليساكرايدز، والجلوكوز مونوساكرايدز. تعالوا نشوف السيميلاريتيز. قال لي الاثنين ممكن يعتبروا اورجانيك بيولوجيكال ماكرومولكيولز، صحيح. الاثنين بيعتبروا من الكربوهيدرات، تمام. الاثنين فيهم كربون وهيدروجين واكسجين باي ريشيو CH2O، تمام. اي واحده من دول تمام سيميلاريتيز. طب ايه الديفرنس اللي ما بينهم؟ قال لي الجلايكوجين يعتبر من ضمن الكومبلكس شوجر، اما الجلوكوز يعتبر من السمبل ايه؟ شوجر، مونوساكرايدز. طب تعالوا نشوف مع بعضينا السؤال ده. The corn grains، حبات الذرة، containing a stored food، عندها أكل متخزن، that used by the embryo، إن الإمبريو اللي هو الجنين بتاع اللي موجود جوه الجرينز ده بيتغذى عليه، لأن طبعا ما بيقدرش يعمل photosynthesis process. In this grass and differentiations under the soil surface, as the embryo cannot performing the photosynthesis process. And this due to the absence of the chlorophyll and the light. In the light of this, in the light of your study for the biological macromolecules، بيقول لي ايه؟ What are the stored biological macromolecules in the grain؟ يا ترى النبات لما يجي يخزن macromolecules، تمام، يخزنها في صورة ايه؟ اكيد في صورة ستارش. طب تعالوا نتكلم على الكويستشن، next question. Food oil، الزيت بتاعنا، زيت الاكل، is soluble in benzene، بيدوب في البنزين. How far this statement is correct؟ هل يا ترى الجملة دي صحيحة ولا لا؟ with explanation. طبعا دي correct answer. ليه بقى يا ولادي؟ لأن البنزين يعتبر من ضمن ال non polar، فالليبيد insoluble in polar، ما بتدوبش في المية،
لكن بتدوب soluble in non-polar solvents such as carbon tetrachloride اللي موجود في الديترجين and benzene. يبقى تاني دلوقتي الاويل بتاعنا soluble في ايه؟ في البنزين. دي جملة صحيحة. مش بس كمان البنزين، اي مادة non polar زي الكربون tetrachloride. Next question. The amount of energy that the body obtain on digesting، خلي بالكم معايا، 3 جرام of animal fats، تمام كده؟ equal the amount of energy that obtained by the body obtained on digesting 3 جرام من الرايس. هل يا ترى كمية الانرجي اللي هحصل عليها من digesting 3 جرام من الانيمالز فات زي نفس كمية الرايس 3 جرام؟ اكيد لا طبعا، لان هنا الانيمالز يا ولادي فات producing energy more than اللي produced from ايه؟ رايس. الرايس ده من ضمن الكربوهيدرات. Last question we have here two container. One the two container exposing to the sunlight 3 hours sun rays. The first one covered with oil. Which one has a decreased in the amount of water? Of course نمبر بي هو اللي هيحصل evaporation للووتر، لان هنا مفيش اويل. لكن اللي موجود في نمبر ايه ده ما بيكونش يا ولادي، في الحاله دي الاويل بيكون انسيليتور، فبالتالي بيمنع الايفابوريشن اوف ايه؟ اوف ووتر. This is the end of our episode today. Inshallah, I will meet you next week with a new revision for protein. Thank you for your listening. Goodbye.